باتمان. Hi. How are you? Fine, good. And you? وين نروح؟ ما ندري، ندري ولا ما ندري؟ ما ندري. ما ندري والله، رايحين لوين ما بنعرف. باتمان وصلنا. والله مكان بيجنن، والله شيء حلو. شو جواد؟ شوف بحر وحشيش ومسبح وكل اللي بدك اياه. انطلق. يا خويف يا خويف يا خويف، لك شو باردة؟ والله مو باردة. يلا قوم انزل، يلا يلا. والله ما شفت اكثر منه شباب. لك من المي باردة بخاف. صور. يلا ها، واحد اثنين ثلاثة. قال باتمان قال. والله ما عاد في امان بالقصة. واجا العصير. شو يا باتمان؟ نسيان المشط، ما في مشط. هلا وقت الرواق. وي يعني الواحد بيجيب الكاسة لعنده، الا انت بتروح لعندها. انا بروح لعندها لانه مو هي اللي بتجي لعندي، انا اللي بروح. قصدي بالعكس، قصدي لازم هي تجي لعندي. ايوه ولا رح ياخذونا بالسيارة بهي. شو يا باتمان؟ ماني مصدق انت اطلع بالسيارة. رح يروحوا يوصلونا على سيارتنا بهي. مستر باربي. رايحين كفدورة. وي على السيارة. وهيك فينا نقول لكم يا رفقاتي تصبحوا على خير. إلى البيت.